اسم الحلفاية مشتق من حلف آية الملوك، وهو الحلف اللي كان بين العبد الله وبين الفونج، واللي يتأسس على ضوءه أو تأسست على ضوءه السلطنة الزرقاء. وهناك رواية أخرى بتقول في طبيب شعبي جعالج بيت واحد من الملوك ديل، فسمي الحي بالحلة فاية، بيت الملك كانت اسمها فاية. لما الراجل دعا لجا يسمى الحي بهذا الاسم الحلة فاية، لكن الأرجح هو الاسم الأول الحلف آية الملوك، حلفاية الملوك.